جعان؟ ما في الثلاجة غير شوربة وفاصوليا وبدك رز، هسه بدك اياه. اليابانيين عندهم الحل، الرز الجاهز، افتحوا شوي وعلى الميكرويف دقيقة ونص بس. يا سلام، شوفوا شو حامي. يلا ناكل. أشياء وشغلات أكيد راح تصدمك إذا جيت لليابان. السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم أصدقائنا ومتابعينا. معكم فاطمة عناني من الأردن، وإذا كنتوا لأول مرة تدخلوا القناة فالبطاقة راح تظهر فوق، راح تاخذكم على الفيديو التعريفي. لما تفكر باليابان لازم تفكر بالرز، لأن الرز وجبة اليابانيين الأساسية اللي بتكون دائما على الفطور وعلى الغداء وحتى على العشاء، فما خلوا فكرة إلا وجربوها مع الرز. فكان الرز الجاهز من أول الأشياء اللي صدمتني لما أجيت لليابان، وظليت فترة مش مستوعبة إنه كيف ممكن يتاكل هالرز، خاصة إنه كان مبين زي البلاستيك. لكن هذا الرز عبارة عن رز محفوظ بتقنية بتخليه صالح للأكل لمدة طويلة، ومناسب جدا للناس المستعجلة لما أنت الطوارئ، خاصة لبلد مثل اليابان اللي بتصير فيه زلازل وفيضانات بشكل متكرر. نفس الرز العادي، لكن طريقة حفظه بتخليه يفقد بعض الفوائد الغذائية وبخف طعمه شوي. وقع هون لو سمحت. لا أغلبك في الهانكو، أغلبك. صح. الختم أو الهانكو باليابانية، رغم تطور اليابان إلا إنهم ما زالوا متمسكين بموضوع الأختام اللي إلها تاريخ يعود للإمبراطوريات القديمة. فالهانكو عبارة عن ختم مصنوع من المعادن أو الخشب أو حتى البلاستيك، واللي لازم تعمل لك واحد منهم أول ما توصل اليابان إذا ناوي تقيم فيها، لأنه بمثابة التوقيع الشخصي اللي بدونه ما راح تقدر تعمل أي معاملات أو توقع أي عقود وأوراق مهمة. ورغم إنه في أماكن في اليابان بتقبل التوقيع الشخصي العادي، إلا إنه إلى الآن في أماكن ما بترضى إلا بالهانكو. الطرق اليابانية الغريبة في التغليف وفي التخزين وحتى الفتح. ليش افتحوها؟ لفناها ما وقعت. ليش؟ كبسة سرية لما واو، زي ما نوح سوى. يلا هنسوي، نجرب كمان وحدة. في كثير شغلات لما تيجي على اليابان راح تصدمك طريقة فتحها، وراح تفكر شوي قبل ما تبلش تفتحها. ومن أحد هاي الأشياء ليموني سودا، هو أحد أنواع المشروبات الغازية اللي حكينا عنه أكثر بفيديو سابق، بحط لكم الرابط بصندوق الوصف، لأنه بحتاج منك تفتحه عن طريق قطعة بتكون موجودة مع المشروب حتى تقدر تنزل الكرة الزجاجية الموجودة على الفوهة. هذا التلفون ياباني، حتى ولو حطيته صامت وصورنا بيطلع صوت. حطينا الوضع عام، وهسه بدنا نصور. هي اسمعوا، لو حطيناه صامت راح يظل يطلع صوت. شفتوا؟ بعد فترة بسيطة من بدء اليابان بتصنيع هواتف مزودة بكاميرات، صدر قانون بمنع تعطيل صوت التصوير في الهواتف. وصدر هذا القانون لأسباب تتعلق بالخصوصية، حتى ما يقدر حدا يصور شخص آخر بدون إذنه. تعرفوا إحنا كأمهات دائما نحاول قدر الإمكان، يعني لما نطبخ لأولادنا أو نعملهم أكل صحي. فأحيانا لما أكون طالعة أو من شغلة وما لحقت أطبخ لهم، صراحة ما باكل هم كثير، لأنه باليابان من السهول جدا إني ألاقي أكل صحي بأي مكان. فوجبة سريعة في اليابان لا تعني بالضرورة وجبة غير صحية أو وجبة كثيرة الدهون، بالعكس ممكن تلاقي أكل صحي 100 وبأي مكان في أقرب سوبر ماركت لبيتك. بالمناسبة هو الأكل الصحي موجود بأي مكان في اليابان، لكن إنك تلاقي أكل صحي وحلال بنفس الوقت فرح تواجه شوية صعوبة إذا كنت جديد أو يعني جاي جديد لليابان. فبدك شوي تتعب على حالك، تعلم ياباني، تعرف تحكي، تعرف تقرأ، حتى تلاقي اللي بدك إياه. زي اليوم مثلا جبت سلطة، هاي بتكون جاهزة تقريبا ب100 ين، دولار واحد. والأولاد برضو جبت لهم هاي، جبت اللي إلهم هاي بتكفي الأولاد عادة. أورجيكم شو فيها على السريع. هذا رز عادي بتكون طبخينه مع فاصوليا حمراء، وهاي اسمها ماكي زوشي، مش سوشي. سوشي بيكون النوع أو شكل المعتاد اللي بتعرفوه. وهاي اسمها إناري، برضو هيك عجينة يعني معمولة بشكل خاص، وبحطوا جواتها رز. بهاي السلطة تقريبا في 6 أنواع من الخضار داخل الكيس الواحد. في حالة كنتوا طالعين برا فعادي ممكن تفتحوه بس هيك، ما أعطوكوا أوهشي أو تشابستيك العيدان هاي اللي زي ما علي، لأنه بكل المحلات سوبر ماركت تشتروا منه أكل بيعطوكم مثله، تقدر تاكلوها دغري يعني بدون ما تحطوها بإشي. بس إحنا إيش خلينا نحطها على الصحن عشان بدي أحط عليها صوص. وطبعا السلطة في اليابان دايما أغلبها ملفوف.
وأخيرا بدي آكل. أي واحدة راح تاكل؟ هاي الصغيرة؟ نوح أي واحدة؟ قصدي الكبيرة. شو نوح؟ قدرت تتعلم؟ صارت سهلة؟ عن جد والله بتسهل التعلم. حط الحبة ورجعها، امسكها مرة ثانية. ايوه والله منيح، والله سهل كثير صح؟ اما علوش لا اتعود لحاله، صح علي؟ مش سهلة. سهلة بس. كيف سهلة ولا مش سهلة؟ انت علي لما كان السيارة هذا علي ما قدرها. ما قدر ياكل؟ لا هذا. وانت؟ أنا قدرت وأنا علمته. ما شاء الله. شوف الإناري زي هيك بيكون عجينة وجواتها رز. أما أنا فرح آكل أونيجيري، مثلثات الأرز. هاي يعني حشواتها بتكون على الأغلب صحية. مثلا هون عنا بحشوة سمك السلمون. طبعا إذا جبنا سيرة الأكل الياباني لازم نحكي عن الأونيجيري، مثلثات الأرز. النوع اللي هسه رح نحكي عنه مختلف عن النوع اللي حكينا لكم عنه قبل شوي. أنا متأكدة إنه كل شخص دخل اليابان أكيد جرب الأونيجيري، وأحيانا بصفي بالآخر الوجبة المفضلة للعرب الموجودين في اليابان. هو عبارة عن أرز عادي مغلف بورق النوري، وعبارة عن أعشاب بحرية، وبعدين داخل هذا الرز بتكون فيه حشوات مختلفة. بس مش هون المهم، الشغل المهم اللي نحكي عنها طريقة فتح الأونيجيري، لأن الأونيجيري يفضل إنه يتاكل مع ورق نوري طازج، يعني ما صابت الرطوبة، ما نشف، لأنه صراحة بتميز بصوت قرمشة. كمان شوي رح نورجيكم إياها. فزي ما أنتم شايفين لازم نتبع الخطوات المرسومة على الأونيجيري نفسه، اللي إذا غلطت فيها رح يخرب معك الوضع. ففي عنا غلاف أول بغلف ورقة النوري، بعدين غلاف آخر بغلف مثلث الأرز نفسه. فهاي الطريقة بتضمن إنه النوري ما يصير رطب إذا تلامس مع الأرز، فبتاكل طازة ومقرمش. لما تفتحوها بتكون من جوا زي هيك. يعني احيانا بعض المحلات بتكون الحشوة فيها يعني كمية مرتبة، احيانا نص نص. بآخر سنة لما كنت أنزل على المحلات اليابانية كنت أشوف بطاقات المعايدة هاي، فكنت أفكرها بطاقات معايدة عادية. بس طلع في اليابان لكل سنة رمز معين. فرمز السنة الماضية كان البقرة، أما رمز هاي السنة فهو النمر. فبتلاقي رسمة النمر على جميع بطاقات المعايدة الموجودة بالمحلات، لأنه اليابانيين عندهم تقويمهم السنوي الخاص فيهم، لكن صاروا يحتفلوا فيه مع بداية السنة الميلادية. أما بالنسبة للأزهار في اليابان فانتبه قبل ما تشتري أي شغلة، لأنه ممكن تشتري الأزهار الخاصة بالموتى زي ما صار مع واحدة من صديقاتي. لكن ما رح نحكي عن هذا الموضوع اليوم، رح نكمل إن شاء الله بفيديو جاي. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، فإن شاء الله تكونوا استمتعتوا واستفدتوا. زي دايما كانت معكم فاطمة عناني من الأردن. دمتم بخير متابعينا.